السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنقدم لكم الطرقات ديال الحمض كيتوجد في 4 أيام. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو النهائي، كيجي رائع ولذيذ. تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير. كيف ما كتشوفوا كناخدو واحد الكمية ديال الحمض يكون اللون ديالو صفر. غسلته مزيان بالماء كيف ما كتشوفوا، خصو يتغسل مزيان ويتحك مزيان. كما كتشوفوا كنحتاجو واحد الكمية ديال الماء، يعني تقريبا 2 لتر ديال الماء. بسم الله. اول حاجه كناخدو واحد الطنجره كنعمروها بداك الماء وكنسدو عليها وكنخليوها تغلى لينا فوق العافيه. كيف ما كتشوفوا هو الماء غلى لينا ولا بهذا الشكل. دابا نديرو فيه داك الحمض، يعني الكميه اللي بغيتي ترقديها. من بعد كنسدو عليه وكنديرو فوق عافيه مهينه لمده 10 دقائق، ما خصناش نفوتو 10 دقائق. كيف ما كتشوفوا ولا بهذا الشكل. من بعد كناخدو القرعه ديال الزاج تكون معقمه، غتلقاو الرابط ديال الفيديو ديال تعقيم القرع في صندوق الوصف. كما كتشوفوا كناخدو داك الحمض هو الاول وكنديروه في القرعه. كنحاولوا نعمروا القرعه تكون مزيره بالحمض، مخصناش نخليو الفراغ. كما كتشوفوا كنحاولوا اننا نبركو عليها بالمعلقه بهذه الطريقه. من بعد كنعمروها بالماء، داك الماء الطيب. كيف ما كتشوفوا كنزيد الحمض الى لقيت الفراغات كاينين، كنضيف ليه الحمض. خصو يتزير مزيان. من بعد كنسدو عليه بالغطاء. كيف ما كتشوفوا كيولي بهذا الشكل. راهو سخون، حاولوا انكم تهزوه بالسربيته. صافي كنحطوه في الكوزينه، ما كان في الكوزينه او المطبخ كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل، وكنخليوه لمده 4 أيام وكيولي لك الحمض جاهز للاكل. كيف ما كتشوفوا ها هو الحمض اللي دازت 4 أيام ولا بهذا الشكل. دابا غادي نضيفوا ليه الملحه، اللي بغى يضيف ليه الملحه يضيفها ليه، اللي ما بغاش بلاش. كاين اللي ما كيبغيش ديك الملوحه. كيف ما كتشوفوا انا غادي نضيف ليه واحد المعلقه، ما كنبغيوش يكون مالح بزاف. صافي كنسدو عليه وكنستعملوه. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو، كيولي بهذا الشكل، يعني تيكون طايب. صافي كتقدميه في الاطباق ديالك، كيجي هائل ورائع. كنتمنى هاد الطريقه ديالي تعجبكم وتجربوها. ما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وديروا جيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.